بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اذكر الله إلا بذكر الله تطمئن القلوب. أهلا وأجمل متابعين في الدنيا، يا رب دايما تكونوا بخير وفي أحسن حال. تمام يا جماعة، أهلا بكم وسهلا بكم في قناة إبداعات محمد وطيور الزينة. طبعا يا جماعة الشغل بتاعنا عن تربية الطيور في البيت والتوفير. احنا طبعا بقى جايبين النهاردة علف بقى بياض وتشيش عشان هنجهز بقى لموسم البط بقى عشان يشتغل معانا وكده. طبعا يا جماعة كنت بوريلكم السما وكده ان الساعة 6 الصبح ان انا كنت مسافر المنصورة، بس يلا حصل خير. طبعا يا جماعه الفيديو بتاع المنصوره ما عرفتش اصور حاجه او صورت لقطات كده بسيطه تنزل لكم في الفيديو باذن الله اللي بعد ده. طبعا انا عارف ان انا بتاخر لكم في فيديوهات وكده، بس والله يا جماعه كل حاجه ثقه وكل حاجه بتكلم فيها بجد وبصراحه. واسالوا عني اي حد، انا مش هقول لكم اسالوا فلان وفلان، انتوا عارفين القناه بتاعتي وعارفين مين بيشيرها وعارفين مين بيتابعني وعارفين مين بيخش يكتب لي تعليقات. تخشوا تسالوا عن محمد بتاع الفيوم، انظامه شغله. قسما بالله يا جماعه اي حاجه نضيفه، اي حاجه بيور، اي حاجه تربيه بيت، ما بضحكش على حد، كل حاجه على وجهة عينك وبالسعر اللي بيتقال عليه انا بقول لك بيه. من نوع انا ما بطلعش مصالح على حد، انا بسيب حوار التقدير والمصلحه ده او حوار الرزق ده انت تقدره بنفسك وتقدر التعب. تمام، انا ما بغصبش حد يا جماعه ان يديني مبلغ او يديني حاجه. انا والله يا جماعه انا مش مذلول للشغل. تمام، انا مش مذلول للشغل يا جماعه. انا والله الحاجه دي انا عاملها كهوايه. تمام، واخدها من ستة الله يرحمها، الف رحمه ونور تنزل عليها. يا ريت يا جماعه اللي يوصل معانا لحد الفيديو كده يقرا لها الفاتحه ويترحم عليها، دي اغلى الناس لقلبي. تمام، ده طبعا كنا جايبين علفة بقى تسمين للفراخ. طبعا في الفراخ يا جماعه لسه ما تطفتهمش دلوقتي، بس انا كنت مغيب عنها كده علفة وكده. طبعا الفراخ دي يا جماعه كانت تعبانه مني وكنت بنضف لها بقى كده. طبعا كان شخصهم احمر. طبعا انا عملت كانوا بيبلبلوا فرشتهم كتير، فانا استغلت الفرصه كنت كل يوم بطلع انضف لهم وارش تحتيهم جير، انضف لهم وارش تحتيهم جير، غير المضاد الحيوي غير الموسع للشعب الهوائيه تحتيهم. تمام. آه يا ريت كده يكون الفيديو خفيف وكده. طبعا احنا هنقفل بقى عليهم ونخش جوه عند الطيور. انا يا جماعه كنت مسافر المنصوره، بس يلا حصل خير. انا اتمرمطت يا جماعه ان النهارده كان يوم خميس. طبعا الفيديو ده هينزل لكم يوم الاحد او يوم الاثنين، يعني على حسب ما ينزل. بس يا جماعه والله العظيم المفروض تقدروا المجهود بتاع السفر. انا بصراحه 8 ساعات سفر. انا يا جماعه مش 8 ساعات بقى سفر، انا خدت 4 ساعات سفر رايح، وانا راجع قعدت من الساعه 1 لحد الساعه 7 بالليل. كل ده قسما بالله يا جماعه في العربيه. والله والله والحاجات دي يا جماعه اتفردت مني خالص. كنت جايب اوردر وادي واوردر فراخ بدو كتاكيت. كانوا جاي البدو الوادي كان شغل، والبدو والكتاكيت الحجازي كانوا جايين لي بصراحه هديه. اشكر ام شاه، الف شكر ليكي. طبعا يا جماعه طبعا عشان في شغل بينه وبين المنشآت، فطبعا دي حاجه يعني كتيره بالنسبه لي، كرمتني كرم يعني كتير. بس يا جماعه اللي جايين لي جايين لي فرخه وادي تمام وصغيره، وجايين لي جوز فراخ حجازي فراخ هندي يعني، ولاد شراني. انتوا عارفين الديك شراني بتاع المشاة. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني ربنا يبارك يا رب. اخلق في كل حاجه عندها كويسه. انا بعتبرها يا جماعه امي التانية، مش بعتبرها حد غريب قسما بالله، دي بعتبرها امي التانية. تمام يا جماعه، بتشجع ما بتقولش لحد لا، مش زي ناس. دي اكتر واحده يا جماعه بتشجع وكده. طبعا يا جماعه دي كانت رده بقى قدامهم من بالليل، وجبت عليهم العلف ورحت مخلطها لهم، وده كله هيفضل قدامهم ده يا جماعه قاعد معاهم لحد ما رجعت تاني يوم. لحد ما رجعت طبعا طلعت بصيت بس كده عليهم بصه ونزلت تاني، طبعا عشان كنت تعبان ومكنتش قادر ان انا اقعد وكده واقول الحاجه النهارده في اليوم ده. طبعا انا والدتي ست كبيره فما بترضاش ما بتقدر ان هي تطلع وكده. تمام. طبعا كانت كمان يا جماعه الروميه دي كانت مسافره للمشاهد دي، انا كنت مديها لها يعني جايبها لها موديها لها. تمام، انا عارف ان هي حاجه بسيطه والله ما تذكر ليك يا ام مشاهد. انا عارف ان انت مامك عالي، بس الحاجه دي ما تذكرش خالص زي ما انت عارفه. طبعا يا جماعه بقى الوادي الله اكبر بسم الله ما شاء الله، الوادي يا جماعه اتعود على المكان و... والوادي يا جماعه فعلا هو احسن من حاجات كتير، احسن من كلاب الحراسه، احسن من اي حاجه. يا جماعه ان في ناس غريبه طلعت فوق على السطح من غير ما اعرف، وانا كنت نايم تحت. يعني احكي لكم يعني ده موقف يعني حصل معايا. البتاع ده فضلوا يصرخوا، يعني اللي فتح عليهم الأوضة حد غريب، فالناس يعني اللي شغالة في الدور التاني وكده بتسترمق وكده. المهم ان هي فتحت عليهم وانا ما كنتش اعرف ان الباب كان مفتوح. المهم يعني عندهم حب يعني حب استطلاع في كل حاجة.
انا طلعت يا جماعه بالصدفه وببص، طبعا لقيت اللي بيصرخ. قبل ما طلعت اجري لقيت هو يعني اللي كان لسه بيقفل الباب. بقول له انت بتعمل ايه؟ بيقول لي ما بعملش حاجه. قلت له لا انت كنت جوه. قال لي لا ما كنتش جوه. قلت له بس عامه يعني انت كنت جوه وكنت طالع على صوت الفراخ، ان الفراخ دي ما بتزعقش او ما بتصرخش الا في حالتين: اذا كانت جعانه، او اذا كانت حد طلع عليها، او اذا كان حد فتح عليها الباب. وطبعا طول ما قدامها الاكل عمرها ما هتصرخ. تمام. المهم رحت اقفل الباب بالكايلون زي ما بقفل اليوم ده يا جماعه، الوحيد اللي ما كنتش عامله. بس والله يا جماعه انا اتضايقت بصراحه. انا كنت خايف عليهم قوي. انتوا عارفين يا جماعه انا مش فارق معايا البط البلدي ولا الفراخ البلدي، بس طبعا انتوا عارفين ان اللوم التركي ده غالي، والفراخ الوادي غالي، ولسه عليهم فلوس، يعني لسه ما خلصتش فلوسهم. اي انا دافع فلوسهم وكل حاجه، بس برضو الحاجه يعني مكلفه وكده، فما كانش ينفع لان الحاجات دي داخله يا جماعه في 3000 جنيه. تمام. فحرام عليا ان انا اسيبهم كده واهملهم، او ان انا اخلي اي حد يخش وخلاص وكده. تمام. وكده كنت بقول لكم يا جماعه البط بتاعي خالد بلد على مسكوفي كان معايا كان معايا 6 نوت وغاز دكوره. تمام. البيت دول يا جماعه دول لسه على وش شغل، ومعاهم الصيدة اللي ورا الدكر دي برضو على وش شغل. والتلاتة الكبار دول اللي وشهم كبير دول المحمر دول على وش بيبيضوا. هتقولوا لي هم مأخرين في البيت؟ لا، اقول لكم يا جماعه ده لسه بيست فروش، فهو ده اللي مأخرهم في البيت، فانا بوكلهم على الفبياض عشان يتقلوا معايا عشان يفتح على البيت. ماشي. طبعا بعمل لهم امها. طبعا انا عارف ان المكان ده، بس انا اقول لكم بقى انا هعملها في دكر اللي هو جالي هديه ده انا يعني هغيره وهجيب دكر كبير يعني عاتق زي ده كده يقف معاهم، يبقى الاتر وكده. ماشي. بس الدكر ده خليه لوحده والدكر ده خليه لوحده بنوتيو. واحد اطلع على السطح بالنوتيو بتاعته والتاني اسيبه جوه. ماشي. بسم الله ما شاء الله يا جماعه، يعني تبارك الرحمن. اللي عايز سلاله يا جماعه من البط الابيض ده كبير او صغير او اوزان في باذن الله قريب، في بطن منه. طبعا انتوا شفتوا اخواتهم عندي على الحاله بتاع اليوتيوب، او شفتها كمان على على الفيس، صفحتي على الفيس. بس صفحتي على الفيس يا جماعه هي مش لسه ما غيرتهاش، عايز اغيرها، لسه بحاول اغيرها وكده. اللي في الخير يقدم ربنا باذن الله. طبعا اجمل حاجه يا جماعه بط الله اكبر الله اكبر الله اكبر بسم الله ما شاء الله، يعني بيرمي احجام ووزن معايا حاجه يعني محترمه. طبعا البطايه دي يا جماعه 2 كيلو، 2 كيلو بسم الله ما شاء الله، يعني على قد صغر الجسم بس 2 كيلو و2 كيلو وي كمان. تمام. فاحنا ان شاء الله يا جماعه كده على كده قبل رمضان بدأ هندخل الدورات هندخل دوره فراخ بيضه. تمام. وبتاع ده دورة فراخ بيضة وهنجيب ميزان وهنجيب العلف، وبإذن الله هنحسب لكم كل حاجة وهنقول لكم التكلفة بتاع الفراخ البيضة وكده. بس طبعا دلوقتي ده مش موضوع في الفيديو بتاعنا. موضوع الفيديو بتاعنا يا جماعة اللي حصل معايا ومشوار السفر وكده. يا جماعة يا ريت اللي يطلب، يا ريت اللي هيشوف الفيديو ده ويطلب مني اوردرات اجيبها له من عندنا من الفيوم. يا ريت اللي يطلب اوردر يا جماعة ما يطلبش، ما يحكمش عليا ان انا اجيبه في يوم معين. انا والله يا جماعة اسأل عليا عفوا اسأل عليا اي حد هيقول لكم هو ما بيخلص انا والله بحدد يوم على طول بطلع فيه. تمام. انتوا عارفين يا جماعة المنصورة وسفر المنصورة صعب شوية، بس يلا خير وكل يوم عشان الحاجة اللي بحبها. تمام. فكده يا جماعة نعرف حاجات كده سلالة نضيفها يا جماعة. البط ده الدخر ده يا جماعة مسكوفي ما شاء الله الله اكبر، يعني تربية مسكوفي الله اكبر. الدخر يا جماعة بتاع حوالي 4 كيلو او 4 كيلو ونص، وزنه حلو. والنوتي ما تعديش يعني النوتي بالظبط تلاتات. طبعا النوتي دي كلها يا جماعة هنرقدها، دي مفيش حاجة هتطلع منها لحد اللي هو الدخر بس اللي هو ده الصغير ده، هو ده اللي هطلعه عشان جسمه خفيف ومش راضي يرمي معايا وزن. فلسه هنشوف الدنيا فيها، ده هنبيعه وهنجيب بداله دكر عاتق كبير كده يقف معاهم. بس طبعا يا جماعه مش هينفع جوز الدكوره مع بعض، زي ما انتوا عارفين جوز الدكوره لو فضلوا مع بعض على السطح هيضربوا بعض. بس هم عامه يا جماعه والله جايين لي هديه، دول جايين لي هديه يا جماعه بسم الله ما شاء الله يعني عليهم. فاهمين؟ ان شاء الله يا جماعه اللي في الخير يقدم ربنا. طبعا انا هوريكم بقى الفراخ اللي بتاكل دلوقتي وكل حاجه. يا ريت كله بقى كده يا جماعه يتابعني، ويا ريت يحط لي اللايك ويكتب لي كومنت بسيط يا جماعه. اللي يا جماعه اللي بيتفرج معانا على الفيديو يا ريت يا جماعه يحطوا له لايك وكده، ان اللايك يا جماعه بيفرق.
طبعا يا جماعه انتوا شايفين القفص ده، الفراخ الوادي بدات ان هي ترقد فيه. والله يا جماعه كل يوم بطلع بلاقيها راقده فيه، بس هي جايه معايا مصلحه. لما بدأ ان هم يتعلموا ان هم يرقدوا وكده، وان شاء الله ده كله خير، ده خير من عند ربنا ان هم يبدأ ان هم يرقدوا وكده. عفوا. ده بقى الرومي يا جماعه التركي، احنا لسه هنجيب اسره كمان بس مش دلوقتي. بس الاسره يا جماعه اللي هتاجي ما شاء الله احنا هنجيب اسره رصاصي واسره رومي امريكي باذن الله. ده كله ما هياكل امتى يا محمد؟ قال لكم يا جماعه زي ما ربنا يسهلها كده. لا كده ما بجيبش الطيور يا جماعه من عند طيور الزينه، مش هتعامل مع اي حد. هي واحده فقط لا غير اللي هتعامل معاها في طيور الزينه، هي مشاهد طيور الزينه دي الوحيده اللي انا هاخد منها طيور، هي والاستاذ كمال. دي طبعا يا جماعه من اعز الناس لقلبي. وبرضه دكتور ادم برضه بتاع قناه يومياتي في مزرعتي. يا جماعه انا مش بقول اسامي القنوات بتاعتهم عشان مش حوار شهره، انا ما بحبش الشهره يا جماعه على قفا حد. انا بشهر النفس، يعني انا شغال على نفسي ماليش دعوه بحد. تمام. الناس دي انا بعتبرهم اخواتي. ادم اذا كان دكتور ادم او اذا كان كمال، دول بعتبرهم دول اخواتي دول. قسما بالله يا جماعه دول بعتبرهم اخواتي، بعيد عن اي حاجه، بعيد عن اي فرق، بعيد عن اي طيور، بعيد عن اي حاجه. والله العظيم يا جماعه زي ما بكلمكم كده، دول بعتبرهم اخواتي، انه بصراحه بيقفوا جنبي في كل حاجه، بيقفوا معايا في كل حاجه. بصراحه ما في حاجه بتقف قدامي في الطيور وكده بيساعدوني فيها يعني ربنا يا رب يخليهم لي يا رب دايما، ما تحرمش منهم ابدا ابدا ابدا. وكل خير بيعملوه فيا انا بطلع وبذكره يا جماعه. انا مش من نوع النكر الجميل حتى لو حاجه بسيطه، بس مش نكر الجميل. يعني اولهم ام شاد امي، يعني امي. ما شاء الله ما في حاجه وقفت قدامي، جت كده في يوم في حاجه وقفت قدامي برحت بصراحه بعت لها، بصراحه ردت عليها على طول ما استنيتش، وقالت لي اعمل كذا واعمل كذا والحقهم دلوقتي. بس الحمد لله يعني ربنا سترها واللعبه جت سليمه معايا في الطيور. كان الديك يا جماعه مني، الديك الرومي ده كان هيموت مني، بس الحمد لله لما ان هي قالت لي الحقه بسرعه بالعلاج. قالت لي عندك علاج تنفسي؟ قلت لها. قالت لي بسرعه اديله حقن، اديله 3 سم في بقه. رحت بصراحه طلعت اجري على طول جبت له، رحت مديهوله. الحمد لله تاني يوم لقيته فاق. حمدت ربنا وبصت ايدي وش وضهري يا جماعه، ان انت عارفين الحاجه جايه بالغالة وجايه بالسعر عالي. هو مش حوار هو ايوه هو جاي بسعر عالي وبرضه مكلف اكل. انا مش فارق معايا والله يا جماعه. طبعا قصه الروم الرصاصي احنا هنجهزها باذن الله، كل حاجه يا جماعه هنجهزها كده بالراحه بالراحه. طبعا مزرعه طيور الزينه دي انتوا عارفين بتبدا بالبدايه. طبعا ساعه ما نبدا بقى في شغل الزينه كل الفراخ البلدي دي مش هتلاقيها عندي. الفراخ دي كلها هتتحط في البوكسه اللي بره، وهيبقى طيور الزينه كلها هي اللي جوه هنا باذن الله. جاي لنا اوردر يوم الجمعه، يوم الاسبوع الجاي باذن الله. في الاسبوع ده يا جماعه هيجي لنا اوردر باذن الله رايح استلمه. ده بقى اللي هصور يا جماعه كامل بجد، وهصور لكم وانا في العربيه وانا بستلم وانا بسلم. يعني لو واخد حاجه معايا برضه هصورها، كل حاجه هتبقى مع بعض وكده. تمام. طبعا اللي يعوز مني يا جماعه اي طيور يكلمني على الخاص يا جماعه، رقمي موجود على صندوق الوصف. خش عندي على القناه هتلاقي مكتوب في صندوق الوصف مكتوب الرقم التليفون بتاعي الواتس. رن عليا فون هتلاقي تليفوني مقفول، ابعت لي واتس هتلاقيني برد عليك على طول لو فاتح. تمام. انا من النوع يا جماعه ما ببخلش على حد بحاجه، اللي بيسالني في حاجه ما ببخلش على حد بحاجه، وكل الناس عارفه بكده. تمام يا جماعه. اللي بيبص انا والله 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 كذا واحده طلبت مني وكذا واحد طلب مني طيور، بمسك التليفون فتحه كده ورنن عليه بايدي وبقول لها يا فلان كيلو بكام؟ الكيلو ب55. كيلو يا جماعه الكيلو ب55، الكيلو ب60، الكيلو ب60. ايه رايك؟ طب هو ده السعر اللي ماشي عندك والتليفون معايا اللي انا ما بزودش حد او اللي انا ما بلاغيش حد. تمام. ليه؟ ان الحاجه دي يا جماعه انا براعي ربنا فيها. انا عاوز كل الناس تربي، انا عاوز كل الناس يبقى عندها طيور، مش عاوز اي حد يبقى الناس تضحك على حد والناس تنصب على حد زي ما في ناس كتيره بتنصب. انت عارفين يا جماعه النصابين كتير وكل حاجه، بس احنا نحاول نتلاشى الموضوع ده خالص خالص خالص، نتلاشاه بطريقه عبيطه يا جماعه. يا ريت يا جماعه اللي يوصل لحد كده ينساش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصله كل جديد.
تمام. يا ريت يا جماعه اللايك والله هو اللي بيفرق معايا وكده. يا ريت كل يا جماعه يحط له لايك على الفيديو. ويا ريت كده نكون وصلنا في نهايه الفيديو. ومتنساش بقى الاشتراك وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بقى يا جماعه كنا في الهرم بقى وداخلين على مدينه السلام. السلام عليكم ورحمه الله.